اليوم رجعت لكم في العام الجديد ببنة 100% تونسية، شاباتي مهدية. اعطيوني رايكم في هالبنة. 500 جرام فرينة، عليهم باكو خميرة متاع خبز، مغرفة سكر، وباش نزيدو 250 مليلتر ما بين الماء والحليب يكونوا دافين. نعجنوا، بعد نزيد الملح ومن بعد نزيد الزبدة ونخليوهم يتعجنوا مليح. من بعد نخليوهم تخمر لمدة سويعة. هوني نديغازيو الخبزة متاعنا، ومن بعد باش نكعبروهم ونبداو نحلو بالكعبة ونبداو نفرسيو. عندي هوني هريسة، فروماج تويبة، باش نزيد fromage slice ومعاهم أعظم مبشور وشوية سلامي، بصل، معدنوس وتن، وباش نحط كعيبات زيتون، و bien sûr باش نختمو بالفروماج باش نشخشخوها بيها ونسكروا الكعيبه نتاعنا مليح مليح. ومن بعد باش نحطوها تطيب، que ce soit على قلايه والا على الطاجين. خليوها تطيب على نار متوسطه باش الكعبة نتاعنا تطيب مليح. هذوما الكعيبات نتاعنا حضروا. bien sûr طيحت لي اكثر من ثلاثة كعبات، وهوني حبيت نزيد نعاود نوريكم التشخشيخة الفروماج كيفاش يتجبد.